يعني انا عايز بس اقول 3 نقاط بس دول مهمين برضك الراي العام يعرفها. بس اديني واقعة الحج عشان يبقى عندنا وقائع. اولا واقعة الحج المفروض بس الحج دي يكون اطباء وتمريض واداريين. هو طبعا في ال5 سنين طلع كل حد، طلع اعضاء مجلس الشعب انا شفته، وطلع الطباخ بتاعه السنه دي طلعوا احمد اوراني ده طباخ في الحج. بيطلعوا ايه ده؟ طلعوا كده بس حج في تذكره طيران باقامه هناك 5000 جنيه وبيديله $3000 كل يوم $100 ياخد 18000 جنيه كمان. وطلع سواق السيده فاتن حمامه مع اسمه محمد السنه دي. بس مالهاش صله بقى السيده فاتن حمامه. لا ما هو محمد عبد الوهاب جوزها شريكه في كايروس كام. يعني انا لازم انا نقول دي فلوس ايضا. يعني بس في النهايه يعني سعاده المستشار في النهايه السيده فاتن حمامه تقول له ده سواق غلبان. بلاش التعميم لسبب. يعني انا نائب معارض واخد بالك اول مره اسمع عن موضوع الحج. يعني هو بيطلع ناس ممكن يكون في الحزب الوطني، ممكن ناس مقربين، لكن معلومه زي كده اول مره اسمعها. انا ما كنتش قلت اسماء، انا قلت حصل. اصل حضرتك قلت كل الاعضاء. لا ما قلتش اعضاء، كل الاعضاء. لكن لا انا ما قلتش كل الاعضاء. لا هو بيقول انه بيطلع بعض الاعضاء. الجزء الثاني بقى ابنه محمد خريج طب محمد حاتم الجبلي. لازم بقى ابنه ده عايز يخليه معيد في القصر العيني، ما هو كان خريج قصر العيني في قسم الاشعه، ترتيبه غير متقدم. عمل ايه؟ مسك الدكتور احمد سامح فريد اللي هو وزير الصحه دلوقتي، وتوسط له عند الدكتور احمد نظيف، وضغطوا على الدكتور هاني هلال عشان يعينه عميد معهد القصر العيني. دي واحده. 2 الدكتور مشرف اللي هو ماسك قسم الاشعه في القصر العيني، ده رئيس قسم الاشعه، جاب ابنه عبد الله مشرف، جابه معاه في بتاع مساعد وزير، كان له كارت كده مساعد وزير، صفره في بعثه لامريكا لمده 2 سنين عشان يحصل على الماجستير في اداره المستشفيات باجمالي $250,000. جاب اصحابه بقى اصحابه سهام صادق انيس خريج الزراعه بتقبض الشهر اللي فات واخده 66,000، بتقبض 75,000 جنيه، ده غير حاجات التانية. انت موسوعه معلوماتيه. ناصر رسمي صديقه في الطب العلاجي اللي هو ده بتاع دوت بيقبض 250,000 جنيه. عبد الرحمن شاهين بيقبض 170,000 جنيه. الامثال واللقاحات اللي بنتكلم في الشهر. طيب جاب صديقه محمد مصطفى من دار الفؤاد بيقبض 186,000 جنيه في الامانه العامه. طيب الناس طبعا لما تسمع هذه المبالغ الضخمة هتصاب بالفزع والانزعاج لما تلاقوا في موظفين غلابة بيتخانقوا عشان زيادة 10 جنيه ولا 30 جنيه، فلما بيسمعوا هذه المبالغ الضخمة هيحصل لهم ايه؟ يعني انا شايف الوضع محبط ومؤسف. يعني انا اقول حاجة بس اخر حاجة، القوافل الطبية بقى اللي مش لكم انتوا، اللي له حزب الوطن. القوافل الطبية ده جزء برضك من الرشوة السياسية، زي القرارات كانت بتعمل رشوة سياسية. طيب عمل ايه؟ القوافل دي الطبية اخر حاجه كان عاملها الكريم هنا في ابن اللواء اسمه ايه دوت اللي توفاه الله في شهر 26 يوليو ده، اللي هو بدر القاضي. الله يرحمه، ابنه كريم. يوم 18 و19 واحد هو لسه في الوزاره بعت عربيات اسعاف وبعت قوافل طبيه رشوه سياسيه. دي ايه بقى؟ دي بتكلف 250 مليون جنيه. بتيجي منين؟ بتيجي من الاتحاد الاوروبي منحه بيدي لاصحاب واصحاب اصحاب، ودي مش خاضعه للجهاز المركزي للمحاسبات. دي بلاوي. لو انا عايز اقول لك بقى الامثال واللقاحات اللي اتكلمنا عليها، والنهارده اتفتحت الشنطه بس بسرعه. لا النهارده اتفتحت الملف بتاعه. النهارده قال ان هو زياده عنده 4 مليار. فاكر انت لما كنا كتبنا يعني ايه زياده 4 مليار ذمته الماليه؟ انت عارفه بيقدم اقرار ذمه ماليه اول سنه عنه. انا بتكلم اللي جوه مش اللي ورا، اللي في سويسرا ولندن ده ما قلناش عنه حاجه. سويسرا ولندن ده مش موجود هنا. اللي بيتم ده في شركه، اللي في شركه مش عارف ايه وشركه ايه ده ما قلناهوش هنا. لكن نقول بقى اللي موجود على ارض مصر اللي ما طلعش في الطيران، الفلوس المصريه، الاراضي المصريه. فاكر انت انفلونزا الطيور والخنازير؟ فاكر الامصال اللي جت والهلع اللي تم؟ قلنا فيه ده الكلام ده كان يوسف بطرس غالي قال جبنا ب 625 مليون جنيه امصال لم يستخدمها. أليس هذا إهدار للمال العام؟ اتمامي. كل الحاجات دي انا بكلم وزير الصحه دلوقتي، بقول للمجموعه اللي موجوده عندك بتوع دار الفؤاد اللي موجودين دلوقتي قاعدين على الكراسي عشان الملفات ما تطلعش من الوزاره، وانت صديق حاتم الجبلي، انت صديقه وهو جايبك تقريبا عشان تكمل بعد الثوره الشعبيه. لا انا بقى كل الملفات تتفتح
واصدقائه اللي عندهم اصول وعندهم شقق تمليك. ده انا هديك اخر حاجه مع يوسف بطرس غالي كان بيروح يجيب سيارات من دبي، سيارات من دبي مرسيدس، يجيب عربيتين ويجيب السواق بتاعه اسمه مصطفى ويروحوا فين؟ لريهام اللي هي مديره مكتب يوسف بطرس غالي، يديها ظرف 48 ساعه تعمل له ايه؟ افراج جمركي. تخش عربيه جمرك، يقوم واخد عربيه ام 1.5 مليون يبيعها ب3. اديك اخر حته بقى ونخلص من الليله دي عشان نقفل بقى، عشان نقفل الملف ده كله بقى خلص الليله. استغل مين؟ المقاولين العرب. الاسانسيرات عطلت، عمل ايه؟ وقف المستخلصات بتاعته وزاره الصحه. الراجل قال انا عايز فلوسي. قالوا الاسانسيرات ركب له 3 اسانسيرات جداد. ده مش كده وبس، ده كمان الميه كان في ميه على العمار 250,000 جنيه. انت عارف في منزلي وفي تجاري وفصل منزلي التجاري. دفع له الميه. اقول ايه تاني؟ دفع لمين؟ دفع لحاتم الجبلي في العماره. ده مش كده، ده انا هقول لك حاجات بتوع الطب الوقائي. عمرو قنديل اللي في مكتبه ده عامل شركه فيها ابن اخت حاتم الجبلي من الباطن في الامصال واللقاحات. طيب لانه زي ما بقول اذا ما حكمناش الناس دي دلوقتي مش هنلاقيها. الثوره الشعبيه في ميدان التحرير لابد ان يواكبها الان ثوره على الفساد والمفسدين. مش هقول المشكلة ايه، انا هخليها هي اللي تقولها لكم، ولكن المشكلة اللي واجهتهم في المستشفى اللي هي يعني كانت نهاية محطتهم ادت طبقا لكلامها وطبقا لبلاغها اللي هي قدمته للنائب العام وللنيابة ادت لوفاة زوجها، وبالتالي هي تتهم المستشفى بالتسبب في قتل ووفاة الزوج. موضع تحقيقات نيابة وجاء بالفعل في تحقيقات النيابة، فكل الكلام اللي هي تقوله هو مدون بالفعل ومسجل في تحقيقات النيابة. لكن أخذوا 70,000 جنيه وما عالجوش الحالة. و70,000 جنيه فين دلوقتي؟ 70,000 جنيه استردناهم تاني بعد ما مات. خدوا الفلوس، هم عايزين 100,000 جنيه، وبعدين بتقول لهم أنا عندي حساب في البنك في روسيا. قال لها النهارده السبت، كان يوم السبت. قال لها عقبال ما يفتح الاثنين تكون الفلوس اتحولت، هات لنا المريض يوم الاثنين. ياه ايه ده؟ ايه العظمه دي؟ واحد عايز يتعالج في خلال 4 ساعات يجيبه لك يوم الاثنين. ليه انت يعني خلاص حكمت على الناس؟ من انت اللي حكمت على الناس تجيبه لك يوم الاثنين؟ يعني معانا الدكتور هشام الخولي مدير مستشفى دار الفؤاد علشان كمان نسمع. انا لم ادعى للحضور. انا تم الاتصال بيا من الاعداد حوالي الساعة 8 بالليل وقالوا لي ان في مداخلة بهذا الشأن. ده كل معلوماتي عن الموضوع النهاردة. طب بعد اذن حضرتك يا دكتور، بعد اذن حضرتك، ولكن لا انا قلت لحضرتك فضلت او ان المسؤولين فضلوا يكونوا على التليفون، ومعلوماتي انه فريق الاعداد وانا كنت موجودة اتصلوا بالفعل بحضرتك الساعة 5 وقالوا لك هيكون عندنا فقرة لو تحب تكون موجود معانا في الاستوديو، فحضرتك فضلت انه تكون موجود من خلال التليفون. مظبوط؟ لا يا فندم، معلش انا اختلف شويه مع حضرتك. انا كلموني الساعه 8 الا ربع بالظبط وانا خارج من باب المستشفى. يعني أكسانا الدكتور دلوقتي مدير المستشفى بيقول انه سبب تأخير العملية او سبب تأخير ان هم يعني يعملوا الجراحة لزوجك انه كان في تحضير للزوج لازم يحصل، وفي بعض المشاكل الطبية لازم الاول يتغلبوا عليها او يعني يخلصوها وبعد كده يعملوا العملية. وقال ان هو قال لك ده قبل العملية او قبل الوفاة، المستشفى طبعا مش هو شخصيا. حصل ولا لا؟ Когда мы были в департаменте госпиталя, шла торговля на здоровье нашей مقايضة ومساومة على حياة زوجي. Want to know, did the doctor or anybody in the hospital tell you we are postponing the operation because of medical reasons? No. يعني ده داخل عشان يعمل عملية بقاله يومين بيتحضر. ما احنا قلنا ده. دخل يتحضر
قبل ما يتحضر هم كل اللي عملوه ان هم دخلوا مش هيعملوا العمليه غير لما يقبضوا الفلوس. يعني هو ده اللي حصل يا فندم. انا عشان بس اوضحها للمشاهد بس، هم قالوا ان احنا مش هنعمل العمليه غير لما ناخد ال 100,000 جنيه. فقرتنا الأولى في ديوان المظالم، وحالتنا الأولى ومظلمتنا الأولى هي لجميلة، الطفلة ذات 3 سنوات ونصف، واللي أخذتها والدتها لواحدة من أكبر المستشفيات في مصر على الإطلاق، واحدة من أكبر المستشفيات الاستثمارية والخاصة في مدينة 6 أكتوبر، لتعالجها من ارتفاع درجة الحرارة، من الإسهال، من الكحة والسعال، لتخرج الطفلة مصابة بغرغرينة. حوارنا ومحاولتنا للاتصال بالسيد مدير هذه المستشفى. مدير المستشفى قال لنا ان الوزارة اتصلت بيه مبلغة باتصالنا بيهم، وهو عارف الحالة وعارف اتصالنا بيه، ولكن هو اعتذر ان هو مش هيكون معانا على الهوا لانه هو مسافر يوم السبت ويوم الحد، وربما بيتكلم على يوم الثلاث. فقلنا له ان احنا يعني دي الفترة اللي احنا لازم نشوفه فيها علشان يكون معانا رد يوم الاثنين، ولكن فوجئنا للاسف شديد ان هو ما كانش مسافر ولا حاجه. اعرف من حضرتك ازاي كان اللقاء الاخير مع السيد مدير المستشفى، وازاي كان تعامل المستشفى معاكي منذ البدايه ومنذ وقوع هذا الاهمال وهذه المشاكل. بالنسبه للمستشفى اتعاملت ازاي معايا؟ المستشفى اتعاملت معايا من اول ما دخلت، من لحظه دخولي لغايه لحظه خروجي، من المدير الاداري للمستشفى لغايه اصغر ممرضه، باهمال شديد. وانا كاتبه شكوتين وانا في المستشفى، ما فيش اي اهتمام، ما فيش اي رعايه، ما فيش اي تقدير لخطوره الموقف، ان ايد البنت دي ممكن تضيع، ما فيش اي حاجه من الكلام ده. حتى بعد اصابتها بغرغرينه وبعد الحاله اللي وصلتها حتى بعد اصابتها بغرغرينه. بالنسبه لمدير المستشفى للاسف الشديد ما قابلنيش غير مره واحده. انا قعدت في المستشفى شهر ونص في المستشفى، ما قابلنيش فيها غير مره واحده. انا اسف وانا مش عارف اعمل ايه، وانا كل اللي عملوا واللي تسببوا في هذا الخطا وهذا الحادث البشع كلهم تمت معاقبتهم، ودولت ما يستحقوش انهم يكونوا موجودين في المستشفى. وللاسف الشديد لغايه يوم السبت وانا بقابله شفتهم موجودين وشي في وشهم. حاولت قبل ما اخرج باسبوع اني انا اقابله، اني انا اشوف بعد كده احنا هنعمل ايه، هنتصرف ازاي في ايد البنت. الكلام ده كله رفض ان هو يقابلني، وحاجه جواهيه. مره اصل هو في اجتماع، مره اصل هو مسافر، وللاسف الشديد بكتشف ان هو لا في اجتماع ولا مسافر ولا اي حاجه. شيء غريب يعني انه يعني اطباء المفروض ان هم يعني اقسموا قسم ابو قراط عند تسلمهم لوظيفتهم، واقسموا على الحفاظ على يعني ارواح المواطنين او المرضى اللي هم بيتولوا رعايتهم، مش بس بيهملوا بيكذبوا وما بيهتموش. الارض دي بما يعادل 11 مليون جنيه مصري. ازاي المصرف العربي الدولي يبيع منطقه زي دي ب 2 مليون دولار؟ يا فندم ازاي باعوها ب 2 مليون دولار؟ ده احسن سعر اتقدم لهم في الحته دي. عرضوا حصتهم، ما انا قلت لحضرتك الشركه يعني اتعملت مناقصه يا دكتور؟ لا حضرتك، المصرف العربي الدولي دي هيئه خاصه لا تخضع للبنك المركزي، والشركه زي ما قلت سيادتك كانت مفلسه لانها خسرت 110% من راس مالها. فلو ما كانش باع اساسا هلا ما بنت مستشفى، لا بنت مستشفى فيها 35 اوضه وانت عايز تكسب منين؟ 14 اوضه 14 اوضه هتكسب منين؟ ما بتكسبش. حاطط في الاوضه 30 مريض مش هتكسب، ما طبيعي. هي بنت عشان تحل المشكله وتبقى مستوليه على الارض، بس المستشفى ما كانتش شغاله. لا بالراحه عليا انت بقى شويه، ما انا سبتك تتكلم على راحتك. هم دلوقتي كان في اتفاق على بناء مستشفى، اتبنت بحاجه شكليه كده واتحطت واتركنت واتسقعت. بقول لك يا دكتور هشام. نعم مش سامع سيادتك كويس. قول بقول لسيادتك المصرف لما خد الارض ديت ركنها، خد بيها مستشفى، راح باني مستشفى وهميه منظر كده ديكور فيها 13، في مستشفى فيها 13 اوضه يا دكتور. هو بس انا هيعملها المصرف العربي الدولي. اقول لسيادتك حاجه، احنا دار الفؤاد في هذا الوقت لم تكن موجوده خالص. انا جبت سيره دار الفؤاد، انا بتكلم على دار الفؤاد. انا جبت سيره دار الفؤاد، انا بكلمك على المصرف اللي المصرف العربي. انا مش تبع المصرف العربي. طيب انا بكلمك دلوقتي بشكل عام، هل ده كلام منطقي